السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. صافي حبيباتي، ها نتوما هذا هو الشكل النهائي ديال السبرديله ديال بنتي بعد ما صبنتها. ها نتوما كتشوفوها، شوفوها كي كانت هنا، راه كانت مسخه. ها هي راه باقي ما تنقطش مزيان البنات، لاني ما خليتش ال produit يعني ياخذ واحد الوقت اللي هو طويل عاد باش نديرها تصبن. والحمد لله راه خرجت، راه ماشي هكا كانت. وغادي نعاود لها صافي، غادي نخليها دوز غير واحد المدة وغنعاود نصبنها باش تشوفوها كيفاش خرجت. هذا هو الشكل النهائي ديال السبرديله، ها نتوما كتشوفوه كيفاش ولات. كنتمنى البنات يعجبكم هذا الفيديو وديروا لي ال like وتابوناو في القناة وتبارطاجيو الفيديو وتشوفوا الفيديو اللي فيه ال produit. انا لحت لكم هذا الشورت باش تشوفوا الفيديو اللي فيه ال produit. ما تنساوش ال like وتابوناو. بسلام عليكم، بسلام عليكم البنات، والى فيديو قادم ان شاء الله. وما تنساوش البنات ديروا لي ال like وتخليو شي تعليق وتفعلوا الجرس. وكنقول لكم بسلام عليكم حبيباتي. وشوفوا الفيديو اللي ورا هذا الفيديو، راه فيه الطريقة باش مسحت السبادري وفيه ال produit اللي درت لهاد السبرديله هادي اللي غادي يهنيكم الصراحة، غيهنيكم من المشاكل ديال السبرديلات البيضين. وكنقول لكم بسلام عليكم والى فيديو قادم ان شاء الله.